نريد نشوف الدفاتر المرتبة. شوفوا دفتر علاوي مالت الإملاء، تجنن. شكرا لك ماما. وهنا أنا عندي عباس، دفترك حلو بس يحتاج شوية تلوين بالحواف. أيضا عباس الآخر حلو جيد، وأنت أيضا ماما يحتاج تلوين بالحواف. أما البقية دفاترهم حلوة ومرتبة بدون رسومات. وأيضا هنا الرسمة حلوة تجنن، أحسنت منتظر. وهنا علي سجاد أيضا دفتره حلو ومرتب، دفاتر البقية حلوة. وهنا جيد، شلون رسمة حلوة تخبل جنن. وهنا رضاوي مسوي تفاحات، حلو حلو، أحسنت أحسنت. اليوم لا مسوي لا بسكت ولا نستله، زعلنا عليك. وهنا ماجد دفترك حلو مرتب، أحسنت أحسنت. وهنا أيضا راسم بس يريد تلوين الحواف، هنا تلوين حلو، أحسنت علاء. مؤمل جيد، مؤمل جيد، مؤمل حلو، دفترك مرتب حلو حلو. علي أنور شو الرسمات حلوة تجنن. بعد خلينا نشوف دفاتركم حلوة بس الرسومات أحلى، تجنن حلو. الله عليك شهودة، شلون دفترها مرتب وحلو، لأن هي شطورة ومرتبة وحلوة. وأيضا هنا البتول أيضا دفترها حلو مرتب. وهنا علي أحمد بس يحتاج تلوين الحواف. أيضا هنا عباس جيد، دفترك حلو، الله سيارات تجنن. وعلي عبد الخالق أيضا سيارات تجنن حلو. خل أشوف بعد، حلوة دفاتركم بس يحتاج شوي بعد. خل أشوف منو عنده دفتره راسم بيه كلش حلو. أحسنت أحسنت يا بطل.